يسعد أوقاتكم. معاكم فاتن. بفيديو اليوم رح نعمل مع بعض وصفة جدا مميزة لسوفت بريتزلز. خطوة بخطوة رح نعمل أطيب سوفت بريتزلز ويطلع معاكم أطيب كتير من المحلات الجاهزة. عجينة جدا روعة. فإذا أنتوا أول مرة بتشوفوا قناتي هون لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لتوصلكم الأطباق القادمة. بالبداية حنبلش بصنع العجينة. عندي هون كوبين من المي يكون بدرجة حرارة 110 فهرنهايت. رح استخدم الخميرة الفورية، معلقة كبيرة من الخميرة الفورية، وهلأ عندي هون معلقتين من السكر، معلقتين كبار من السكر رح أضيفهم على الخليط. ورح أخلط هاي المقادير مع بعض. في حال إحنا عم تستخدمي خميرة جديدة اتركيها 10 دقايق لحتى تتفاعل الخميرة. في حال أنت بتعرفي خميرتك فعلى طول حتبلشي فيها. هلأ هون رح أضيف 6 معالق من الزبدة المذابة، ورح أخلط هاي المقادير مع بعض. طبعا الزبدة رح تعطيني نكهة الزبدة اللي كتير طيبة بالعجينة، رح تعطيني كمان عجينة ناعمة وكتير طرية وطعمتها كتير طيبة. ببلش أخلط فيهم تدريجيا. بالنسبة للطحين، الطحين رح نضيفه تدريجيا كوب كوب. حنحتاج من 4 إلى 5 أكواب من الطحين. هلأ بعد ما قلبت الكوب الأول رح أضيف الكوب الثاني. طبعا عندي هون معلقة صغيرة من الملح، وهلأ حنضيف الكوب الثالث. العجن حيكون على درجة حرارة متوسطة لحتى العجينة تاخد وقتها بالعجن. طبعا مجرد ما صارت عندي العجينة بهذا القوام لساتها طرية رح نضيف الكوب الرابع وحيكون الأخير. طبعا بتعتمد حسب نوعية الطحين اللي احنا عم نستخدمه. في ممكن ياخد معاكي من 4 أكواب ل5 أكواب، 4 أكواب ونص ل5 أكواب. هلأ مجرد ما انتهت العجينة رح أضيف ربع معلقة صغيرة من الزبدة تكون بدرجة حرارة الغرفة وأستمر بالعجن. الزبدة بآخر مرحلة بالعجن بتعطيني عجينة ناعمة جدا وطرية جدا. هلأ قوام العجينة حيكون عندي بهذا القوام. إذا احنا حطينا إصبعتنا هيك فما بتدبق، كتير طرية وكتير ممتازة. هيك العجينة صارت عندي جاهزة بهذا القوام. وهلأ رح ناخد العجينة ونلمها، ومثل ما انتو شايفين قوام العجينة جدا طري. صار عندي هيك جاهز. هلأ لحتى نجهزهم طبعا ما لازم تكون فيها أي تكتلات، ما لازم. في حال انتي حتكون شوي مطاطية هيك حتكون معاي ممتازة. هلأ حنضيف شوي من الزيت الزيتون أو أي زيت أنتي مستخدمتيه، وراح نحطه وراح نتركهم يرتاحوا لمدة 40 دقيقة بمكان دافي. طبعا نتأكد انهم مغطيين كويس حتى ما يصير طبقة من القشرة على وش العجينة. هلأ بعد 40 دقيقة ما شاء الله العجينة اختمرت معي وصارت معي كتير روعة. هلأ ببلش اخدها وعلى برش الكاونتر بقليل من الطحين ونبلش نفردها لحتى نبدأ بمرحلة التشكيل. مرحلة التشكيل رح اخد العجينة وافردها على شكل اسطواني مثل ما انتم ملاحظين. العجينة مثل ما انتم ملاحظين كتير طرية، بنفس الوقت ما بتدبق بالايد وما بتدبق كمان بالكاونتر على هلا رح اخذ العجينه ورح اقطع العجينه قطع حسب حجم حبه البريتزلز اللي انا رح اعملها. باخذ القطع بهاي الشكل وببرمهم على شكل كره مثل ما انتم شايفين. طبعا بنبرمهم وبنتركهم لحتى يرجعوا يرتاحوا كمان 10 دقايق. طبعا بهاي الفترة لازم نتأكد انهم مغطيين بشكل كامل.
هلأ بعد ما أخذت العجينة، بعد ما ارتاحوا 10 دقايق راح أبلش بتشكيلهم. مجرد ما ناخد القطعة ونبلش نبرم فيهم على شكل اسطواني مثل ما انتم ملاحظين. بنبلش نبرم فيهم من الوسط بأطراف الأصابع للنهاية لحتى تصير عندي اسطوانة تقريبا طولها مثل ما انتم ملاحظين. هلأ للتشكيل رح بالبداية نعملهم على شكل حرف يو، وبعدها رح ناخد القطعة اليمين ونضيفها على القطعة اليسار وبجدلة بسيطة ونعملهم بالشكل اللي انتم ملاحظينه بالفيديو. طبعا شكل حبة البريتزلز التقليدي اللي كلنا بنعرفه. هيك صارت معي الحبات جاهزين. هلأ بعد ما يجهزوا بتركهم يرتاحوا كمان تقريبا 5 دقايق، ونيجي لمرحلة السلق، وهي المرحلة المهمة لحتى تطلع معاكي البريتزلز قوامه مثل المحلات الجاهزة. عندي هون تقريبا 5 أكواب من المي. بمجرد ما بلشت المي تغلي رح أضيف عليهم البيكنج صودا تقريبا ربع كوب، قللته تقريبا أقل من ربع كوب بشوي. البيكنج صودا مجرد ما تحركتها وراح أضيف معلقة كبيرة من البراون شوجر. البراون شوجر في حال مش متواجد عندك ممكن تستغني عنه، لكن راح يعطيني طعم جدا حلو للبروتسلز وراح يعطيني لون كتير حلو كمان لحبات البروتسلز وقت الخبز. مجرد ما بضيف قطعة البروتسلز راح نسلقهم حبة حبة، بتركهم 30 ثانية فقط بالمي وأتأكد إنهم انسلقوا كويس، ويعني المي غلفتهم من كامل الجهات. 30 ثانية فقط حتى ما ياخدوا نكهة البيكنج صودا وتكون كتير. بطلعهم من المي وبحطهم على صينية أنا مجهزتها وفرجتها بورق الزبدة. هيك صاروا معي مسلوقين وجاهزين. طبعا مرحلة السلق هاي هي اللي رح تعطيني القوام القاسي من برا وطري من جوا، وكمان اللون اللي كتير حلو للحبات. وبنفس الطريقة وبنفس الخطوات رح نكمل باقي حبات البريتزلز، نسلقهم 30 ثانية ونكمل لكامل الحبات. هلأ بعد ما سلقتهم وحطيتهم على الورق ورق الخبز لحتى أعطيهم كمان اللمعة الحلوة وقت الخبز. عندي هون بيضة معها معلقة من الحليب السائل، وراح أخلطهم مع بعض وأدهن فيهم حبات البريتزلز. طبعا بكون بهاي الوقت مجهز الفرن على 380 إلى 400 حسب طبيعة الفرن اللي انتي موجودة عندك على الرف الوسطاني من الفرن. مدة الخبز حتكون ما بين 10 ل 12 دقيقة. مجرد ما شفتوا لونهم باللون أخذوا اللون الذهبي على طول بنطلعهم. هلأ هيك صاروا معي جاهزين. بندخلهم الفرن على 380 لمدة 12 دقيقة. هيك صاروا معي جاهزين. مش طبيعي اللون شو حلو. طبعا أول ما بيطلعوا من الفرن بيكونوا كتير ريحتهم بتاخد العقل وريحة البيت كله بتجنن. هلأ طبعا مثل ما انتو شايفين من برا قاسي مثل الكعك ومن جوا كتير طري وكتير وزنهم كتير خفيف، وهذا كتير بدل على انه عجينتي كتير كويسة. هلأ انا عندي هون لحتى اعطيهم اللمعة والطعم اللي كتير طيب عندي زبدة بدرجة حرارة الغرفة. راح ادهنهم بكمية بسيطة جدا من الزبدة. وعندي هون الملح الصخري أو الملح البحري، ممكن نرشهم بالكوشر سلط وبصيروا معي جاهزين. طبعا ممكن تحطوا عليهم أي نوع توبينج انتو حابينه، القرفة والسكر أو اللوز المجروش، كله بيرجع حسب رغبتكم. طبعا بنتركهم لحتى يبردوا شوي، وأطيب شي تقدميهم هم سخنين مع التشيز دب بيطلعوا كتير طيبين. وهلأ بنجهزهم وبنحطهم على طبق التقديم. ولحتى فرجيكم إياهم من جوا هيك صارت معي الوصفة جاهزة وصار معي أطيب بريتزلز. شوفوا من جوا كيف
الطراية وكتير بيجننوا، والعجينة ناجحة 100%. بتمنى اليوم يكون الفيديو كتير عجبكم، بتمنى كمان الوصفة تجربوها وتعجبكم، وتكتبي لي تحت بالكومنت شو الوصفات اللي انتم حابين تشوفوها بالفيديوهات القادمة. انتظرون بفيديوهات قادمة ان شاء الله، ويعطيكم الف عافية.